الامريكان واللحمة اللي صارت بين الشعب، بين الصدريين وبين الغربية من كانوا يقاومون، كان عندنا هدف هو تفجير مثلا الامامين بسامراء اللي اشتغل عليه صولاغ والمالكي وهادي العامري. صولاغ والمالكي وهادي العامري اشتغلوا على تفجير الامامين العسكريين. هذا اللي قلناه وبوقتها حكينا به يا اخوان. وين الفيديو مال هادي العامري؟ نعم. ونجحنا بهذا التفجير. ليش؟ لان احنا عندنا مصلحة الاسلام تتطلب نفجر امام، نفجر حسينيه، وقبلها يعني هاي دراسة ايرانية، ما قبلها الايرانيين فجروا الامام الرضا واتهموا جماعة مجاهدي خلق من لمعة وشوية بايران، قالوا لهم هذول يفجرون الائمة. هو بالصحيح هو رجل من عشق علي من مدينة قم وتابع لهم للحرس الثوري، هم اللي فجروا الامام رضا بوقتها. فاحنا.